Ich freue mich, dass unser Captain schon gesagt hat, dass wir hier sein dürfen, dass wir dieses Spiel hier bestreiten können. Wir freuen uns, dass wir sehr viele Fans von uns, die hier in Saudi-Arabien arbeiten, hoffentlich eine Freude machen können mit einem guten Spiel. Wir wissen, dass unser Gegner natürlich auch sehr stark ist. Wir haben eine gute Vorbereitung gemacht und es wird auch unser erstes richtige Kampfspiel sein. Und Captain hat es auch schon gesagt, dass das ein Spiel ist, dass man direkt einen Pokal holen kann. Und ja, wie Sie alle wissen, bei Al Ahly zählen nur Pokale und wir wollen alles geben, um diesen Titel zu holen. في البداية زي ما كابتن الفريق كابتن الشناوي قال إن إحنا سعداء جدا بالتواجد في المملكة وإن إحنا جاتنا الفرصة إن إحنا نلعب ماتش السوبر في المملكة العربية السعودية. بالتأكيد إحنا سعداء كمان إن إحنا عارفين إن إحنا لينا جمهور عريض جدا في السعودية، عندنا جمهور كبير جدا مصريين اللي بيشتغلوا وبيعملوا في السعودية وفي بلدهم التاني. فإحنا سعداء جدا بإن إحنا لينا ظهر قوي جدا في السعودية، جمهور كبير في السعودية. زي ما الكابتن قال احنا كمان مهتمين جدا ان احنا نسعدهم وان هم يروحوا بكره فرحانين ان شاء الله، لكن احنا عارفين برضو المباراه صعبه واحنا قدامنا فريق قوي. احنا بدايه موسم عملنا فتره اعداد كويسه، لكن يبقى انها مباراه زي ما الكابتن الشناوي قال ماتش واحد ببطوله على طول، وفي النادي الاهلي مفيش غير حاجه واحده بس اللي بنبص عليها هي البطولات وان احنا نحصد البطولات، فدايما النادي الاهلي ما بيفكرش غير ان هو يحصد البطوله. رغم كده احنا عارفين فريق اتحاد العاصمه فريق قوي وان الماتش مش هيبقى سهل، لكن احنا نحاول نبذل اقصى ما عندنا ان احنا نكسب البطوله ان شاء الله. Ja, ich bin natürlich zufrieden, dass wir diese Spiele, die wir geholt haben, holen konnten. Und ja, wir wissen, dass wir viele Spiele bestreiten werden. Und dementsprechend ist unser Kader ist auch noch genügend groß. Also es sind vielleicht, glaube ich, zwei oder drei Spieler weniger als im letzten Jahr. Und ja, und von daher gilt es natürlich, die Neuen so schnell wie möglich zu integrieren, dass sie einen guten Rhythmus haben, dass sie unsere Spielweise kennenlernen und dementsprechend werden wir sie da unterstützen. أنا سعيد جدا بكل الإضافات اللي إحنا عملناها في الفريق. الحمد لله إحنا عملنا صفقات كويسة مناسبة لينا. القائمة تبقى قائمة كبيرة وعندنا لعيبة كبيرة ولعيبة على مستوى عالي، كل القائمة موجودة دلوقتي عندنا قائمة كويسة، فبالتالي أنا سعيد بفريقي جدا. عارف إن إحنا عندنا ماتشات صعبة الفترة الجاية، لكن إحنا عندنا قائمة قادرة إن شاء الله إنها تأدي الفترة الجاية. المهم بالنسبة لي إن اللعيبة الجديدة تخش في الفريق بسرعة، تندمج بسرعة، تاخد أفكاري بسرعة وتبدأ إنها تخش في رتم الفرقة. لكن ان شاء الله احنا متفائلين جدا بالقائمه اللي معانا وان شاء الله هنحقق بيها كل اللي احنا عايزينه.